أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. تكشف جمرتنا في هذه الحلقة علاقة الحزب الديمقراطي بمجلس العلاقات الأمريكي الإسلامي أو بما يعرف بمنظمة كير، وما تحمله هذه العلاقة من خبايا وأسرار تعرض لأول مرة بالوثائق. حياكم الله. في البداية ودنا نوضح الفرق بين الحزب الديمقراطي والحزب الجمهوري وتوجههما السياسي. الحزب الديمقراطي يساري ليبرالي وغالبا ما يزعم تبنيه المساواة والحقوق، أما الحزب الجمهوري يميل نحو اليمين والعادات والتقاليد ويهتم بالحرية الاقتصادية. نبدأ برئيسة مجلس النواب الأمريكية نانسي بيلوسي، والتي تمثل الحزب الديمقراطي، واللي يراها البعض أقوى امرأة في السياسة الأمريكية الحالية، وعلاقتها الخفية مع منظمة كير. طبعا هناك منظمات أخرى اخترقت وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون، لكن راح نركز في هذه الحلقة على منظمة كير. يرى بعض السياسيين أن منظمة كير هي الوجه الخفي لحركة حماس، حزب الله، وحركة الجهاد الإسلامي، التي تعتبرها وزارة الخارجية الأمريكية منظمات إرهابية. يبدو أن منظمة كير بناء على المصادر لم تتعرض لأي تحقيقات جنائية حتى الآن، على الرغم أن هناك ما لا يقل عن 5 شخصيات لهم علاقة بالمنظمة أدينوا بدعم الإرهاب، وبعضهم تم ترحيله مثل موسى أبو مرزوق رئيس مكتب العلاقات الدولية والخارجية لحركة حماس حاليا، وعبد الرحمن العمودي مخطط محاولة اغتيال الملك السعودي عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله، والذي كان يعمل مستشارا للرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون، وأيضا سفير أمريكا للنوايا الحسنة. أيضا تم إدانة منظمة كير بعمليات غسيل أموال لحماس وحزب الله، ولكن اختفت نتائج التحقيقات في ظروف غامضة. عبد الرحمن العمودي من أمام البيت الأبيض. Anybody is a supporter of Hamas here? Anybody is a supporter of Hamas here? Hear that, Bill Clinton. We are all supporters of Hamas. Allahu Akbar. I wish they added that I'm also a supporter of Hezbollah. Anybody supports Hezbollah here? Anybody supports Hezbollah here? في التسعينات الميلادية بدأ تغلغل تنظيم الإخوان المسلمين العالمي في البيت الأبيض والكونغرس، حيث تم استضافة الداعية الإخواني سراج وهاج أحد دعاة تنظيم الإخوان في الكونغرس، وله مقطع فيديو نشر مؤخرا يرى أن أردوغان هو خليفة المسلمين. أما في عام 2007 كانت نانسي بيلوسي تشغل بنفس منصبها الحالي كرئيسة لمجلس النواب، حيث سمحت لأعضاء منظمة كير مرة أخرى بتنظيم ندوة داخل مقر الكونغرس، والتي لاقت انتقادات واسعة من الشارع الأمريكي، وكررتها باستضافة أحد أعضاء منظمة كير أيضا في عام 2017. بالعودة إلى عام 2007 وبعد استضافة الكونغرس لمنظمة كير بأشهر بسيطة، أقامت المنظمة عشاء على شرف الرئيس الإيراني الأسبق محمد خاتمي، في وقت كان الخلاف بين واشنطن وطهران في أشده، بعدما أصدرت واشنطن عقوبات اقتصادية على طهران. نأتي للأهم. عام 2012 تحديدا في 16 مايو كان هناك اجتماع سري بين أعضاء من الحزب الديمقراطي ومنظمة كير في فندق دبليو بالعاصمة واشنطن. كان الهدف منه عمل صفقة متبادلة عبارة عن جمع التبرعات للحزب الديمقراطي مقابل احتضان منظمة كير داخل الحزب ودعم أعضائها. حضر الاجتماع زعيمة الأقلية في مجلس النواب نانسي بيلوسي وممثلين آخرين للحزب الديمقراطي. أما من منظمة كير فحضر 30 شخص كانوا يمثلون الإخوان المسلمين، حماس، حزب الله، بعضا منهم له قضايا إرهابية. كان الاجتماع بتنظيم من نهاد عوض رئيس منظمة كير، والذي كان يعمل سابقا في لجنة أمن وسلامة الطيران في البيت الأبيض قبل تفجيرات 11 من سبتمبر، والذي أقر بعض القرارات المريبة خلال فترة عمله تلك. وكان من ضمن القرارات أن للراكب الحق في رفض تفتيشه من قبل مسؤولي الأمن قبل الصعود إلى الطائرة، ويحق له العودة مقابل عدم تفتيشه.
تحدثت نانسي بيلوسي في ذلك الاجتماع لمدة 10 دقائق، وأبدت سعادتها باحتضان المنظمة داخل الحزب الديمقراطي وتمكين الأعضاء، وأيضا رمي التهم على الحزب الجمهوري. ثم تحدث مازن أصبحي بإعلان إنشاء منظمة جديدة NMDC. حصل مازن أصبحي فيما بعد على منصب مدير التواصل في مكتب أوباما عام 2008، لكنه أقيل بعدما تم اكتشاف تورطه بعلاقة مع رجل أدين بالإرهاب يدعى جمال سعيد. بعد ذلك تم توزيع وثيقة سرية تحتوي على مهام عمل وطلب مساعدة لإقناع مسلمي أمريكا بالدعم والتصويت لصالح أعضاء الحزب الديمقراطي في عدد من الولايات الأمريكية، بمقابل صناعة شخصيات إسلامية لترشيحها كأعضاء في الحزب الديمقراطي. وهذه التفاصيل في الصور المرفقة. أعتقد اتضحت الصورة للجميع. العلاقة التكاملية بين الحزب الديمقراطي ومنظمة كير، والتي تعتمد على تبادل المصالح بين الطرفين. الحزب الديمقراطي يريد الأصوات والدعم المادي من كير، وكير تريد من الحزب الديمقراطي الوصول إلى السلطة والتغلغل في الداخل الأمريكي. نستعرض لكم الآن وثائق سرية جدا تعود لتنظيم الإخوان المسلمين العالمي، ووثائق أخرى طورتها منظمة كير للعمل عليها في أمريكا، وهذه أبرز منطلقاتها. جمرة تزداد اشتعالا. إلى اللقاء.